ما تكذبيش، وجهك مجعد ومكمش، الله يخلف على الكاميرا والفيتر مصغرك. شوفي مريم محمد، وجهي الفيتر مصغرني واخرى. شوفي اختي، انا يا وجهي مجعد ومكمش وماشي شابه والله يخلف على الكاميرا وكلشي مسقمني. الحاجة الاولى راني في داري ومع وليداتي وفي بلاد الخير والخمير، والمستقبل تاع وليداتي مضمون والضامن الله سبحانه وتعالى، وعندي ناس محبب فيا ربي خلقه والداعم، مصيفط لي اللويز ومصيفط لي ال diamant ومصيفط لي الخير اللي ما صيفطه لي شبا اللي ولاد لي من كرشه. هذه الحاجة الزوجة. والحاجة الثالثة اختي، ما راني ندور قابضه جلابتي وعلى ما حالتي شي، ماني رافده روحي ومدخله الرجال ولا ندور على كل سبت ولا كل اربع ولا كل اثنين، رافده روحي وندبر على كاش راجل باش نزوجه نعمر نبرد عمري. راني باردة مع وليداتي وحدايا، هايا عمارة خايمتي، هايا بنيتي، راني باردة مع مرزاق وفرح وهاني. يلا نشوفوا انت كي لا تسناي، انا هايا بنتي، هذه هي راجلي وهذه هي با وهذا خبيثي وكاس jus d'orange و confiture معبر. ما راني ن présenter في زيني، ما راني هايا شعري كيما راه طالعه بيه normal، ما راني نقول لك انا شابه ودايره وفاعله وتاركه، ما راني ندور على حتى حاجة، راني لامه روحي. كي نتضايق نحل live، كي ما نتضايق كي نكون لاهية في صباحي ما نتضايقش، راني لاهية في حياتي الخاصة. كي الشمه دايرة الحمد لله. شوفي روحك انت اللي كي داخله تحتي هنا كي كتنبحي ورينا زينك، لا عندك العين زرقاء والشعر صفر، لو كان راكي présentée هكذا تحت واحد فينا البرد والسم. كي عاوداش لا استني نقولوا وقالت لك معاوده، كاين اللي معاودين وحتى انا ما معاوداش. لا عندك العين زرقاء والشعر صفر و la peau تاعك من الله الله، انا كي تحتي هنا كي الكلبة كي الشكامه تحتي. روحي تحت صاحبك ولا راجلك تدخلي تحته في البرد والسم يجيب لك اللحم اللحش اللحي والحي وتعنقي وسلمي. انا كي تحت ناويل، انا كون عندي واحد تعشق فيه ونموت عليه وشابه كوني قايسه la taille تحته، يا قيسي la taille تحته يا قيسي روحك حداه في l'auto تاعه. حنا كي قايسه روحك تحتي ت commenter.